لان هيجي لك حد هو جاي عشان عنده اكتئاب، وهو جاي عشان عنده مشاكل مع حاجات في حياته، بس في وسط الكلام تكتشف ان هو بياخد بالليل 6 راس زنكس عادي يعني عشان بيحاول اصلا هو مش عارف ان هو طلع مدمن بس انا اساسا. كده ما عنديش مشكله يا دكتور، ما انتوا يعني لو لقيتوا لي حل الطف كنت مشيت معاكم، بس انتوا ما عندكوش حلول. انا شايف الموضوع ده هيروح في حته انترستنج جدا، وانا هبقى قاعد مستمع، فانا هسال برضو سؤال تاني. انا هموت وافهم، هموت انا بس عشان ابقى قاعد معاك مرتاح يعني. بس اللي محتاج سيشن على فكره. ثيرابيست انا خالص دي احسن حاجه، كلنا محتاجين. مدمن شاي بالنعناع، عشان اول مره انت استعملت النعناع؟ والله. هو ده البرنامج، هو ده. دكتور عدلي، ازيك؟ صباح الفل، عامل ايه؟ ازيك؟ ميرسي جدا انك جيت لنا من المهندسين خالص، ماي بليجر. الدكتوره كلها هنحلل بعضينا كلنا النهارده. هنطلع مجانين كلنا على اخر الحلقه دي، انا عارف. يلا بينا. طب انا عامه دي ممكن تكون من اكتر الحلقات اللي انا اكسايتد عليها، عشان بس تبقى عارف انا من زمان وانا نفسي اتكلم مع حد يفهمني حاجات كتير في السايكولوجي وفي المنتل هيلث فبسطت جدا لما انت قلت انك انترستد انك تيجي. وجاي من اكتر الحاجات اللي عايز اوصل لها، او احنا عايزين نوصل لها الحلقه دي، ان احنا نتكلم نعرف ايه الفروقات ما بين كل الحاجات اللي بتحصل في المنتل هيلث، ايه الديفينيشنز يعني في سايكولوجي وسايكايتري وثيرابي وحاجات كتير قوي ومصطلحات كتير قوي، كلها حاجات جديده، والناس بقت بتقولها بترددها بشكل اللي هو عشان هم فعلا they want to understand، عايزين يتعلموا، بس من كتر ما في زي ضخ معلومات فجأة out of nowhere، ابتدى ما كانش في معلومات أصلا، وفجأة في معلومات كتير قوي، فتحس بقى في overload معين. فقبل بقى ما نخش في الكلام ده، لو تقدر تحكي لنا بسرعة ايه دكتور عدلي وصل لحد ان هو بقى دكتور عدلي في السايكولوجي ازاي؟ اوكي، اولا انا اللي اكسايتد جدا اول ما كلمتني، واول ما اي حد بيقول لي يلا نتكلم ببقى مبسوط، لان هنخبط شويه في الستيجما اولا واخيرا، وصمه العار، بس هو كلمه بالعربي تقيله شويه. لان لما بتبقى عايش في العالم ده بتكتشف ان يعني خساره قوي نبقى في 2022 ولسه بنتكسف وبنحرج ويعني كفايه اساسا ان البني ادم ده عنده المشكله دي، فاكيد انا مش عايزين بقى كمان نحط فوقيه احراج ويبقى يعني رايح للدكتور محرج، ولا بيسال حد صاحبه روح لمين محرج، يعني مش خساره ان نبقى لسه بنعمل كده طبعا. فيلا بينا، هبقى سعيد جدا. ده التابو اللي احنا عايشين فيه في العالم العربي عامه، اللي هو لو رايح لدكتور نفساني فانت مجنون. مالك انت كويس؟ اكيد. طب انا عندي طب الاول خلينا نعرف انت بتعمل ايه بالظبط، لان انا اكتر واحد في القعده دي ما يعني بطيخه، مش فاهم قوي في الموضوع، فانا هبقى انا المشاهد، انا المشاهد الافريج. اوكي تمام. فانا اسئلتي هتلاقيها كلها بدائيه وبيزك جدا. اللي انا فاهمه ان بيبقى فيه تخصصات كتير جدا، بس اللي انا فاهمه من كريم ان انت ماسك تخصصات كلها. لا خالص يا خبر ابيض، انا بقى كده يعني. عشان قعدت استفسر وكده، في تشايلد ثيرابي وفي مش عارف ماريج وفي كذا وفي كذا. اوكي انت ايه تخصصك؟ تعالوا نتكلم في عالم التخصصات بتاعتنا. بص، هي بكل بساطة احنا الاخر فرع، اصغر فرع، البيبي بتاع الساينس الكبير اللي اسمه طب، اللي هو بكل بساطة الغرض منه ان هو يعالج امراض الناس. mental health دي اخر حاجة خالص ابتدينا نوعالها. في حاجات قديمة جدا، في برديات عند الفراعنة العباقرة كالعادة طبعا، ومكتوب فيها حاجات بتتكلم على depression، وبتتكلم على الاكتئاب، وبتتكلم على امراض نفسية، ولكن بالمفهوم الحديث للعلم احنا اصغر واحد خالص.
وكل ما كان العلم جديد كل ما كان يبقى لسه مش متقسم وداخل لسه في بعضه. زي ما كان ايام جدودنا كان اسمها بطنة، بس احنا دلوقتي بطلنا نستخدم اللفظ ده، وبقى في دكتور قلب ودكتور كبد ودكتور كلى، وخلاص ما يبقاش ينفع تقول سايكايتري. للأسف لسه في الحتة دي، هو لسه سايكايتري، هو لسه الطب النفسي. يا دوب ابتدى يبقى فيه آخر كام سنة الوعي بتاع إن في طبيب نفسي أطفال وفي طبيب نفسي إدمان، وكل الحاجات التانية هنحطها عند التالت ده اللي هو هيمسك أوكي. بقية الحاجات. فأنت عشان كده بتقول أنت لي التالت بقى. أنا التالت. يس. ازيك شفت يعني انا ما غلطتش. دي التقسيمة البسيطة اللي يعني السايكاتري نجح أخيرا إن هو يعني يقسم نفسه سنة، أو أوكي. الطب النفسي. يس. يعني انت براك التشايلد ثيرابي وبراك الادمان؟ تقدر تقول ان برايا الاتنين دول. الادمان صعب جدا تهرب منه، هيطلع لك في كل حته. هيطلع لك في اي عقده. طبعا. لان هيجي لك حد هو جاي عشان عنده اكتئاب، وهو جاي عشان عنده مشاكل مع حاجات في حياته، بس في وسط الكلام تكتشف ان هو بياخد بالليل 6 راس زنكس عادي، يعني عشان بيحاول هو مش عارف ان هو طلع مدمن بس انا اساسا. كده ما عنديش مشكله يا دكتور، ما هو انتوا يعني لو لقيتوا لي حل الطف كنت مشيت معاكم، بس انتوا ما عندكوش حلول. انا شايف الموضوع ده هيروح في حته انترستنج جدا، وانا هبقى قاعد مستمع، فانا هسال برضو سؤال تاني. انا هموت وافهم هموت انا بس عشان ابقى قاعد معاك مرتاح يعني. بس اللي محتاج سيشن على فكره. ثيرابيست انا خالص دي احسن حاجه، كلنا مدمن شاي، محتاجين. مدمن شاي بالنعناع. عشان اول مره أنت استعملت حطيت- النعناع؟ والله. في ثيرابيست، انا مش عارف الفرق بين الثيرابيست والسايكولوجيست في مسميات كتيرة قوي، وانا فاهم ان كل مسمى بيعمل حاجة تانية غير. القصه بسيطه، بس احنا نحب نكلكع الامور حلو. كالعاده طبعا. طبعا. طيب انا بحب اشبه قوي، هتلاقي القصه وضحت. نفس المنظومه اللي عند مثلا البني ادم اللي عنده مشكله مثلا زي السكر، هتلاقيني بشبه بيه كتير قوي، لانه من اقرب الفروع في الطب اللي شبهي. وهو حتى في جسمنا هم التو سيستمز دول هم اللي ماسكين الجسم كله، المنظومه بتاعت الغدد والمنظومه بتاعت المخ، هم دول الاتنين اداره بتوعت الشركه. اوكي. انت اللي بيروح لدكتور سكر بيلاقي فيه الدكتور، وبيلاقي فيه اخصائي التغذيه، وبيلاقي فيه الدكتور بتاع المعمل. فهي نفس القصه، بس لسه احنا موضوع جديد علينا فلسه مش فاهمينه. الناس دي بتدرس دراسات مختلفه. الدكتور هو اللي بيدرس كلية الطب، منظوره دايما أمراض من أول ما ابتدى يدرس لحد ما خلص. السايكولوجيست هو اللي درس النورمال بيهيفير أكتر، وبعد كده بعد ما تبحر في النورمال بيهيفير بيبتدي يخش يدرس كل ما هو متعلق بعالم الثيرابي أو السايكوثيرابي. وده ياخدنا بقى للكلمة الأساسية عشان ما نعقدش احنا بقى كمان الأمور للبني آدمين. هي القصة كلها ان لحد دلوقتي احنا الاتنين ادوات اللي متاحين لعلاج اي mental health problem هما السايكوثيرابي، وده الكورنر ستون بتاع العلاج، ده اساس القصة. والادوية بتيجي ساعات يبقى ليها دور اساسي في بعض الاضطرابات، وبيجي ساعات يبقى ليها دور مساعد في اضطرابات تانية، لكن سايكوثيرابي هو التول الاساسية. في دكتور هيحب جدا عالم السايكوثيرابي ويبقى بيحب يشتغله لانه حابب العالم ده فهيتبحر فيه، وفي سايكولوجيست هيحب جدا عالم السايكوثيرابي وهيتبحر فيه. لكن ده طالع باصص للقصه بمنظور، وده طالع باصص للقصه بمنظور. بس انا عادلي دلوقتي عندي مشكله نفسيه وببحث عن حد يساعدني، هفهم الاول انا التو تولز دول مين فيهم اللي مناسب ليا اكتر، انا مشكلتي دي علاجها ايه، او الكومباينيشن زي في كتير قوي من الناس، وهبتدي ادور على حد يساعدني في ده. فلو انا محتاج سايكوثيرابي هدور على حد بيعمل هذه الحرفه، ده سكيل السايكوثيرابي ده. محتاج تدخل دوائي هدور على حد بيعمل ده، بس بكل بساطه. طب هو في، انا الحته دي هتلاقيني بقى بسال فيها كتير، هو السايكوثيرابي نفسه ايه الديفينيشن، يعني ايه هو السايكوثيرابي؟ اوكي، ده سؤال كبير قوي يا رب.
طيب اصل احنا قاعدين بنتكلم قد ايه إن لو انت اكتشفت فاهم ان إن عندي احنا قاعدين بنحط اساسات عشان نعرف نبتدي بقى نخش في بالظبط، المواضيع، لان فاهم؟ الحاجات بجد يعني الديفينيشن بتاعتها كبيره مم. ودايما عندي مشكله البدايه منين، يعني انا ابتدي منين. ويمكن دي من اكتر البوينتس او المشاكل اللي بتخلي الواحد حتى لما يجي له حاجه مبقاش عارف يروح فين. يعني انا لا عايز انت اروح بتسأله، انت بتسأل سؤال يعني منطقي جدا. بس لما بيبقى الموضوع كبير بيبقى فيه رهبة بتاعت يعني يا رب اعرف اختار الالفاظ اللي تخليه يبقى بسيط ومفهوم. خش في اكزامبلز لو عايز على خش في طول اكزامبلز يعني. وميتافورز. بص، سايكوثيرابي كلمة كبيرة قوي. هي بكل بساطة الحوار واللقاء اللي ما بين مخين، بما ان المشكلة اللي احنا بنحاول نعالجها في المخ، العضو الجميل اللي فوق ده. اوكي. فاللقاء ما بين مخين، عشان الاتنين دول لما هيقعدوا مع بعض، الاتنين بني ادمين دول، واحد فيهم بيعاني، واحد فيهم في الوقت الحالي عنده باك جراوند علمي ودارس شوية حاجات وعنده شوية خلفية وعنده شوية اكسبيرينس، وبني آدم في نفس الوقت، فهو فاهم الشخص اللي بيعاني ده ايه مشكلته. اوكي. مش جاي من حتة تانية، هو بني آدم وفاهم اللغة اللي هو بيتكلمها. ودي واحدة من الحاجات اللي بتاخد أي حد بيشتغل في العالم ده شوية وقت عشان يعرف يثقل الحرفة دي شوية، إنه يعرف يخرج بره البوزيشن الأبوي بتاع إذا أنت عندك مشكلة بس أنا زي الفل فيلا نشوف مشكلتك. لا هي مش كده قوي. هو احنا اتنين بني آدمين، وانت في الوقت الحالي عندك مشكلة وهبتدي اسمعك وافهم وعندي نفس المخ، فانا فاهم اللي انت بتمر بيه وعندي شوية خلفية مساعداني بس. فهنخش في حوار الميثود بتاعته العربية اللي هنركبها هي الكلام. عشان كده بيقولوا توك ثيرابي، هتلاقي دي دايما الكلمة، مع ان انا بتغاظ سنه من الكلمه دي، لان الناس بتروح بقى على طول الميسكونسبشنز. ما انت هتبتدي تتكلم في شيء هيبتدي يطلع ان بارالل الميسكونسبشنز على طول بتاعت البني ادمين، المعلومات المغلوطه. الميسكونسبشن الاساسي بقى في الحته دي اللي هيطلع على طول هو ان انا لما هروح واتكلم وافضفض هرتاح. اوكي، فضفضه بتريح وان انا اتكلم برتاح، لكن لوحدها مش هتحل القصه، هتديني راحه صغيره. فسايكوثيرابي هو ان انا هتكلم والبني ادم اللي قدامي هيفهمني، والبني ادم اللي قدامي هيعرف يترجم لي اللي انا بقوله، ويعرف يوريني فين الحاجات اللي انا مزنوق فيها، وفين الباريرز، وفين الايموشنز اللي انا مش فاهمها قوي، وفين الافكار اللي بتزن عليا بتلخبطني. فهبتدي اشوف المشكلة اوضح شوية وابتدي اعمل شوية ادراك. دي اللي انا قاعد بدور عليها في الأوضة. انا قاعد في الأوضة بدور دايما وانا شغال على اي ادراك، realization، اللقطة بتاعت ان البني ادم يبتدي يفهم ان ده كان ملخبطني خالص، او انا ما كنتش شايف قوي الحتة دي. اوكي. شكرا. وكل ما نعمل بقى خطوات صغيرة من دي يبقى احنا ماشيين في الاتجاه الصح. بس سايكوثيرابي ده بقى ممكن تعمله بقى ب100 مدرسة. كل شوية احنا بنتكلم على البتاعة دي، يجي حد ويشوفها من الزاوية دي ويبتدي يقول لنا يا جماعة مشاكل البني ادمين عبارة عن كذا، وهم بيتزنقوا في حياتهم هم ماشيين بالطريقة دي، فاحنا المفروض نساعدهم بالشكل ده. اوكي. ويجي بعد شوية الساينس يتطور والعلم يتطور ودماغنا يتفتح وفيلوسوفيز جديدة تطلع فيجي حد يشوفها بالمنظور ده. بس بعد شوية لما بتبتدي تقرأ كذا مدرسة، من أول المدارس اللي طلعت في 1960 من أول فرويد فراعنة بقى، والبايب. قلنا فراعنة فراعنة، بس الفراعنة كانوا بيتكلموا مدرسة البردي الطب النفسي. اقعد لي بقى على البردية دي. اقعد لي على حورس كده بس اتكلم معاك كلمتين. شكلك ما عندكش هرم شكلك. اول كلام محترم هترجع للفار ايست، عفاريت من زمان، ونرجع نفهم ان المنظومه بتاعت الفار ايست متعلقه جدا باللي احنا فرحانين بيه دلوقتي وبنتكلم عليه كتير قوي، اللي هو الهير اند ناو والبريزنت، السبيريتشوال. هم كانوا بيلمحوا لده من زمان قوي. ده اول كلام قديم محترم. البرديات عملت حاجه حلوه، ان هي قالت ان في حاجه تانية غير الامراض العضويه اللي احنا متعلقين، اللي احنا دايما بنفكر فيها هي ايه. معرفش قوي يشرحها كويس، بس هو حط ايده ان يعني ان في حاجه غلط هنا. يس. بس هو ما كانش لسه فاهم ان هي في المخ، كانوا فاهمين ان هي في حته تانية في الجسم. يس.
فيعتبر السايكوثيرابي اكنه مرحله ان انا دايجنوزس، انا بس عايز اعرف ايه المشكله عندي فين، ودي مرحله الادراك. سايكوثيرابي حرفيا هيساعدك جدا ان انت وانت ماشي تفهم، لكن أوكي. المفروض ان لا، ده في اسسمنت في الاول هو اللي هيوصلني للدايجنوز. اوكي بس انت الدايجنوزس بتاعك بيتبلور ويبقى كريستالايز طول ما انت ماشي، لان هقابل بني ادم هقعد معاه مرتين ثلاثه هفهم الهيكل احنا فين وايه المشكله وما الى ذلك. لكن واحنا ماشيين في السايكوثيرابي انا كل شويه بتوضح لي حاجات وبفهم حاجات وهبقى يعني فهمت المشكله ادق بكتير. اوكي يس. انا اللي انا فهمته بقى من الكلام ده كله، قول لي صححني اذا انا غلطان. حلو عشان انا افهم كمان عرفت الشهر ولا انا اللي في الحته اللي كانت انترستنج بالنسبه لي ان الدكتور مش بيحاول يحل مشكله المريض على قد ما هو بيحاول يبين له او يخليه هو يفهم المشكله اصلا اللي هو جاي لها هي ايه وعشان ايه. صحيح. حلو قوي. صح. يس. خلي بالك، ما هو انا لو ادعيت ان انا حلال مشاكل يبقى انا اول واحد لازم تجروا بيا على دكتور، ده اولا. ثانيا لا، انت حضرتك الحاجه الحلوه ان انت عندك نفس الجهاز اللي عندي، فانت equipped تحل مشاكل. ده بروبلم سولفر لو فكرت فيها، ده كمبيوتر عظيم. يعني اللي احنا بنشوفه في الافلام ده حقيقي، يعني ان هو لما عارف السينز اللي بيبقى فيها واحد قاعد على الكنبه وبتاع، وبعدين يجي يحكي له، يقعد يكتب شويه حاجات، وبعد كده ما يقولوش روح اعمل 1 2 3، يقول له انا عندي مشكله يا دكتور، انت شايف المشكله دي ايه؟ يقول له انا شايف 1 بالصوت ده. طب وشايف ده ليه؟ ايوه مان، هو انا جاي لك ليه؟ هو ما انا يعني ممكن اقعد انت فاهم قصدي؟ انا دايما بتدور في دماغي ان انا لو رحت هقعد احكي له مشاكلي، وبعد كده يقول لي طب وانت حاسس ان ده حصل ليه؟ ايوه مان، جاي قول لي اعمل ايه؟ فاهم قصدي؟ برافو عليك. يس. بص انا عندي مشكله مع الميديا والافلام عامه، اكيد بتبوظ نص الشغل يعني. يا نهار ابيض. انا مستني يعني الفيلم اللي اخيرا هيبطل يطلع السايكايتري بالمفهوم القبيح القديم بتاعه. يس. بس ده في كل حته، هوليوود وهنا كله. لا، ده هوليوود اساسا آه. طبعا. لا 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 ده يعني ببقى اول ما بشوف اي طبيب نفسي في الفيلم بقول يلا ما نشوف المصيبه اللي انت هتعملها كمان شويه. وهو سايكاتري فعلا للاسف في الهيستوري بتاعه في كده يعني لحظه غامقه في حته دارك شويتين. في حته كان فيها يعني للاسف ما كانش لسه الساينس تطور زي حاجات كتير في الدنيا. بس انا بتهيألي ان يعني خلاص بقى السايكاتريست دفعوا الثمن حلو قوي في حقبه افلام محترمه على مدار 30-40 سنه. هنجيبك في فيلم ممكن نعفو عنهم بقى، ممكن نعدي المرحله دي. لان لو هنتكلم جد وبما ان احنا بنتكلم ستيجما، ما هو انت مش متخيل قد ايه الميديا بما ان هي طول قوه رهيبه هي بتاثر في الناس طبعا. فانا دي بتبقى من الحاجات اللي بقعد اعالجها في الاول يا باسل قبل اساسا ما نخش على المشكله. يعني انا بيخشيني ناس من على الباب بتبريئه هتعمل فيها ايه؟ تلسعني بالسيجاره النهارده. فلا يعني اعترف. بقعد يعني بص انا بقولها للناس كتير قوي. انا بقول لهم انا وانا قاعد عندي 3 عفاريت صغيرين كده اقزام بتخيلهم في الاوضه. واحد الستيجما طبعا والعار بتاع ان انا انتهى بيا الامر في اوضتك يا عدلي، يعني انا كده دي نهايه العالم طبعا. يعني بص انا وصلت لهنا، انت يا عدلي وصلت لهنا. يس. دي تقيله جدا. العفريت اللي جنبه الهوبلسنس. ما هو احنا طالما وصلنا هنا يبقى انا في اخر المطاف، فطالما انا في اخر المطاف فمفيش حل. ولو تفكر فيها فعلا ان انت عشان ترفع السماعه وتكلم دكتور او سايكولوجيست لسه مربوطه في ذهننا ان باظت all else failed. دي باظت خلاص خلاص. فشخ يعني ما واللي يغيظك ان حياتي هتبقى اسهل وحياه البني ادمين هتبقى اسهل بكتير لو جينا بدري. زي اي مشكله في حياتنا انت ما بتستناش اي حاجه في حياتك لحد ما تخرب عشان تقول اللي جنبك بس بقول لك ايه لو سمحت هي دي كده صح. ايوه صح. بس بنيجي في الحته دي لا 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 عيب ما يصحش. ايه ده انت خرقت ولا انت بقيت ضعيف ولا ايه؟ ما تنشف كده وتحل بقى اكلم نفسي واطش في دماغي وكده يبقى انا محتاج اروح للدكتور، بس قبلها عمرها ما بتحصل. صح. للاسف. فهرجع للميديا.
ده اللي انت كنت بتتكلم فيه. معلش انا قبل ما نرجع للميديا عندي بس سؤال في الحته دي. بليز. ان دلوقتي وهي دي الحته اللي دايما اللي بتلخبطني، ان لو قعدت مع ايه يعني دايما السايكولوجيست ممكن هيقول احسن ان انت تيجي بدري. ازاي انا بقى اعرف ان انا المفروض اجي بدري؟ لان انا اصلا تكنيكلي انا لسه في دماغي انا مفيش مشكله. انت ككريم ريحان انا بقول لك روح، انت متاخر. اف واي اي يعني اديني قعدت انت مع اوريدي متاخر. تمام. امال انا عمال ازن عايز بتتكلم اجيب عن بني عدلي ليه؟ ادم ان جنرال صح؟ اوكي انا اسف. مش محتاج، انا اسف بقى خلاص. ان هي واضحه. يعني انا قلت اساعده لا يكون فعلا مش عارف ان هو محتاج ايه. ففي الحته بتاعت ان الناس تبقى برو اكتيف ان هو يروح بدري عشان يلحق مشكلته بدري، او الاحتماليه ان ممكن يكون في مشكله بدري. ازاي ايه الحاجات اللي ممكن حد ياخد باله منها؟ ان هي زي مثلا لو انا النهارده تعبان في حاجه عضويه، سهل ان انا اقول ايه ده انا حاسس ان بطني اليومين دول مش مظبطه، فاهم؟ حتى لو في البدري. بس ازاي اعمل كده في حاجه زي مشاكل منتل؟ يس. اولا صدقني حتى في العضوي الناس بتقعد تقاوح كتير. يعني فكر فيها مثلا، يعني بص قد ايه الناس بتتاخر لما بيبقى عندها سمنه وبيزيتي ويقعدوا كتير جدا عشان يبتدوا يروحوا لحد. وهتلاقي برضو نفس الكونسبت بتاع المفاهيم بتاعت ان انا ساعد نفسي الاول، فانا هخش الاول على جوجل واقرا الدايت ابوس ايديك جوجل ده. انا لو عندي والله العظيم مش في مره كان عندي ايه في كده هنا، فدخلت طلع عندي كانسر. جوجل عنده القابليه انه يطلع لك كانسر من كالو في صباعك الصغير. لا هو اللي بيضايقني كمان، وبيضايقني والله اكتر من عندنا في عالم المنتل هيلث، في عالم النيوتريشن كمان جدا، لان النيوتريشن بقى داخل في الحته لا دي. لا النيوتريشن ده قصه تانية ان فعلا بتبقى عايز توقف البني ادم وتقول له يعني فعلا الراجل او الست اللي راح درس 3-4 سنين في كليه نيوتريشن ده، انت معاك معلومات زيه بالظبط يعني، خلاص معايا ملوش جوجل اي لازمه. ويوتيوب معايا جوجل. والدايت بتاع جدتي ولا بتاع صاحبي هيبقى مناسب اكتر يعني. يس للاسف بتهرب مننا ساعات في الحته دي وبنفتكر ان ملوش لازمه. سؤالك حلو جدا. علامات الخطر اليالو فلاجز. نقدر نبتدي الاول بكل بساطه ان انا عندي نوع من انواع المعاناه اللي هي equivalent في بقيه فروع الطب وجسمنا pain. انت يوجولي كتير بيوديك جدا لدكتور سنان، لدكتور بطن، لدكتور عظم، هو البين. اوكي. البين عندنا في النفسيه هو الايكويفالنت بقى بتاعه ان انا ايموشنلي مش كويس، انا مزاجي مش حلو، او افكاري مش ستريم اوف ثوتس بتاعي، الافكار اللي المفروض دورها ان هي تبقى بتساعدني بقت بتجلدني كتير، بقت ملخبطاني كتير، بقى في نوع من انواع المعاناه. اوكي. دي البدايه، انا عندي معاناه، ودي المرحله اللي كتير قوي البني ادمين بيفضلوا شويه يحاولوا مع نفسهم. وبيني وبينك انا مش بشوف ده غلط قوي. اتس اوكي. ما احنا لسه في الحته اللي في الاول اللي هنشبهها باول 5 كيلو تخنتهم، فماشي اوكي. ممكن تحاول مع نفسك تخفف العشاء وتقلل كاربز وتنزل تجري الصبح، مسموح. اوكي. بعد المرحله الاولى دي بقى بيبتدي ساعات يطلع عند البني ادم اعراض بقى، في ظواهر بقى ابتدت تجد. اشهرهم واولهم ان النوم يتلخبط. هنبتدي بقى نمسك بقى يعني حاجه ملموسه، النوم. يس. أوكي. النوم ده السوفت وير الاساسي، واحد من السوفت ويرز الاساسيه بتاعه المخ. انت لو تفكر فيها احنا واخدينه فور جرانتد، بس انت كل يوم بالليل بتخش. الناس متخيله ان النوم ده باسل ان انا الشات داون ده المخ بيطفي. المعلومه الانترستنج جدا ان انت مخك بيبقى شغال بانرجي اكتر بكتير وانت نايم عن وانت صاحي. لو وصلنا الالكترودز اللي بتشوفهم بيوصلوها ويقيسوا الكهرباء بتاعت البني ادم، انت وانت نايم وبتحلم انت مخك شغال فول باور. هل عشان كده يقول لك سليب اون ات؟ بجد انت بتقابل حد بتبقى بتفكره في فكره، وبعد كده الحد ده يبقى متردد في العرض اللي هو جاي له، فالتاني يقول له طب سليب اون ات، نام واصحى ونتكلم. صح 100%. برافو عليك. انت كم مره دكتور باسل الألزار. الف مبروك حبيبي. انت كم مره كان عندك مشكله في حياتك ودخلت نمت وصحيت لقيت المنظور اختلف وهديت كده وشفت شويه؟ بجد Yes. حتى في الامتحانات
دايما أيوة طبعا. ذاكر ونام واصحى ترو. مش بقول لك جهاز عظيم؟ في سوفت وير جميل بيشتغل كل يوم بالليل. واحد من اغراضه طبعا ان الكمبيوتر يريح شويه، وواحد من الاغراض التانية ان يشتغل بقى السوفت وير اللي اسمه رام REM رابيد اي موفمنت، بيبقى فيه حركه العين. بينظف بقى بيطلع الزباله بره، بيعمل النظافه، يطلع التوكسينز بره، يرتب الحاجات في دراجها، كل الميموريز وكل الليرنينج اللي حصل على مدار اليوم، يشوف بقى مين فيه ملوش ده لازمه يترمي. النايت شيفت اللي هو النايت بتاع شيفت. الارشيف، اللي هو بيطلع Yes. بيقوم ماسك الحاجات مرتبها في كل حته، شيل قشره الموزه دي ارميها في Yes, الزباله مش عارف برافو. ايه. بتصحى انت Yes. بقى ايه، نضيف ورايق واخد قراراتك كلها. ده ولسه حاجه اجمل، هيخليك تعدي على الحاجات اللي انت استقبلتها وبتهضمها، مشاكل، حاجه زعلتني، حاجه ضايقتني، ببروسبكتيف مختلف. شفت العظمه بقى؟ حلوه دي. بدل ما وانا صاحي المخ الانتلكتشوال اللي هنا هو الرئيس، هو المدير الفعلي بتاع الشركه، بالليل الاداره بتتغير، فيبقى الايموشنال برين بتاعنا، اللي هو لو ده البرين كده يعني ببساطه، لو قسمته نصين، الحته اللي هنا دي اللي بقت الرئيس بالليل. عشان كده الاحلام لخبطه خالص، واي كلام من هنا ومن هنا، بس انت فاهمها. انت صاحي مقشعر سنه اوكي الموضوع ده مضايقني، شكرا. اوكي. فشفت بيعمل لك حاجات حلوه ازاي. يجي بقى المشاكل بتاعتي والاضطرابات بتاعتي كلها، اول حاجه تعملها للاسف تقوم خابطه السوفت وير ده. بتبوظ النوم بقى طبعا، لان انت مشدود والرت، انت عندك مشاكل في حياتك زياده عن اللي هو عارف يتقبلها. ده اللي هو الارق. ده اللي هو الارق 10/10. فانت دخلت بالليل الرت، مش عارف تخش في النوم، فما بقتش بتنام، فتبتدي الفيشس سايكل. شبه برضو، اوعى لما ابقى ممل في التشبيه بتاع الاوبيزيتي بالعكس. والسكر بقول لي لا شبه برضو اللي بيحصل للبني ادمين لما بيتخانقوا. عشان كده ليل ونهار بشبه بالتخن. انت النهارده ابتديت تتخن، ابتديت تاكل غلط وشويه جينات تخنت اول 5 كيلو. اللي الناس مش عارفاه ان انت لما بتتخن الفات سيلز بتاعتك بتطلع مواد تخليك تاكل اكتر، والانسولين بيتلخبط، فبتخش في الفيشس سايكل. فهي نفس القصه. انا عندي مشاكل في حياتي، دي البدايه، ابتدت تعمل لي أرق. الأرق هو نفسه ابتدى يبوظ القصة. ابتدى مخي يبقى لودد كل يوم، عمال يشتغل ويطلع لي في أفكار ويطلع لي في ايموشنز، عمال يقول لي اصحى بقى في حاجة، وانا عمال ماشي في نفس السايكل. فاهم قصدي؟ فاول ساين، عشان ابقى نرجع بقى تاني، عايزين ندي الناس شويه فاكتس كده عشان ما يتوهوش مننا الدنيا. يس. فواحده من اول الساينز الشهيره ان النوم يتلخبط. اوكي، هنروح بقى بعد كده للاتنين اللي طول عمرهم بيدوني برضو ايه يعني فاكت ان في حاجه غلط. شغلي وعلاقاتي. اوكي work and love زي ما كان فرويد مسميهم. اوكي شغلي ده بقى، لو انا شاب صغير بدرس يبقى شغلي ده اللي هو مدرستي او جامعتي. اوكي. لو انا راجل كبير يبقى شغلي ده اللي هو شغلي بالمعنى التقليدي. لو انا ست بيت قاعده في البيت يبقى شغلي ده ان انا اخد بالي من الولاد، وان انا اخد بالي من البيت، واخد بالي من الحاجات اللي ورانا. اي حد فينا شغله الحاجه اللي هو بيعملها، الفانكشن بتاعته، الداي تو داي فانكشن اللي هو بيعملها، اللي بتشغلني. وعلاقاتي، كل بقى دايره السوشيال نتورك بتاعتي، اهلي، ولادي، صحابي، جوزي، كل الدايرة دي، الناس اللي معايا في الشغل، كل ده. لو دول ابتديت تشوف ان في مشكلة فيهم، ده كده warning sign ان في حاجة غلط. ما هو مش طبيعي ان انا بقيت بصحى كل يوم الصبح افكر انا مش قادر اروح الشغل، انا مش قادر اطلع من تحت الغطا واجه اليوم، حتى مش قادر اخرج اشوف الشباب، او مش قادر ارد على التليفون، عايز اقعد على الكنبه، مش عايز حد يتكلم معايا. او ممكن تبقى بالعكس، ممكن ان انا اصلا بقيت على طول بخرج بسبب ان انا مش عايز اقعد لوحدي. برافو عليك. اي الاب نورمال اللي بعيد عن حياتك الطبيعيه يعني. يس. كلهم ليهم الشكلين، النوم القليل او النوم الكتير. بشتغل قليل او دافن نفسي في الشغل يعني وبنزل الجمعه. مش شرط يبقى نوم قليل، ممكن يبقى نوم كتير قوي، فده معناه ان في مشكله. يس. اي فاريشن في المنطقه دي تعرف ان في مشكله، لان دي الوظائف بتاعته. انت لو فكرت فيها ده مخي، فده اللي بيخليني اعرف اشتغل واعمل علاقات واخش انام بالليل. فابتدى كده يبقى في ساينز ان في حاجه غلط. هنا مش المفروض اسكت بقى، هنا في ساينز ان في حاجه غلط.
فاروح بقى اشوف اقعد مع دكتور وابتدي احكي له وافهم القصه ايه دايجنوز، يا اما اخد دواء يا اما هنبقى التوك ثيرابي اللي انت بتحبهاش الترم بتاعها. الترم يس لكن طبعا ماشي. يبقى احنا عندنا 3 يعني مبدئيا كده ببساطه، يعني احنا عندنا 3 ستيجز. ستيج نمبر 1 اللي هو العادي اللي بيحصل لنا كتير جدا، الواحد يدون، يبقى موده مش لذيذ، مش عارف ايه الحاجات اللي هو شايف ان هو ممكن يحلها بطريقه او باخرى through himself. تمام انزل العب رياضه، اروح حاجات كده. يس. ستيج 2 اللي هو النوم، اللي هو السوفت وير بتاع بالليل لما بيبوظ بيحصل ارق او بيحصل نوم زياده، نعرف ان احنا ابتدى يبقى بجد عندنا مشكله. ستيج 3 لما تاثر على شغلي او علاقاتي، هنا from stage 2 or 3 I have to go to the doctor. Yes, I have to seek help. ده لو انت عايز تبقى واحد برو اكتيف وتلحق الموضوع من بدري. Interesting. برافو عليك. مش لازم بقى استنى لما المشكله الاساسيه بتبقى قد كده احط بقى فوقيها لايرز بقى، لان انا لما فضلت مستني انا ابتدت علاقاتي بقى تبوظ، فانا خسرت كتير من اصحابي. ده المنظر اللي ساعات بقى بيجي لي كتير قوي، انا خسرت كتير من صحابي، ده بقاله يا دكتور 3 شغلانات بيخش ويمشي من الشغلانه. فانت متخيل بقى بقاله يا دكتور دي غالبا واحده بتحكي عن جوزها. بقاله يا دكتور 3 شهور يس. لكن طبعا يعني مفيش مانع ان ده فتح لها مجال ان هي تشتكي شويه تعبر عن نفسها. طب ايه، انا اخد لك ميعاد اون اير ولا انت في ستيج 12؟ انا محتاج ارجع ستيجز كتير قوي لورا. طيب بما ان احنا دلوقتي وصلنا لمرحله ان انا رحت للدكتور وان انا ابتديت اتكلم فعلا، حاجه من الحاجات بما ان احنا بنتكلم عن الحاجات سبيشالي في اليالو فلاجز اللي في الاول، وناس كتير جدا سبيشالي لما بيحصل حته الارق وكده، دايما الناس بتقول ده ستريس او انت بس عندك شويه انكزايتي بسبب الستريس اللي عندك. فكلمه انكزايتي دي من الحاجات اللي برضو بتتقال كتير قوي. فاول حاجه انا عايز افهم او بحاول افهم ايه هي كلمه انكزايتي، وايه الحاجات اللي ممكن تخلي واحد فعلا يقول انا فعلا انا كده عندي انكزايتي، او ايه الفلاجز اللي بتقول دي انكزايتي. اوكي. What is anxiety؟ مش كده تحس ان يعني طيب تعالى نعمل حاجه حلوه. anxiety ده الاسم بتاع العرض بتاع الشعور بتاع البني ادمين، وهو من نعمة ربنا علينا ان هو واحد من الاضطرابات الشهيرة جدا الكومن جدا عند البني ادمين. الحمد لله ان anxiety نسبتها كبيرة، واضطراب زي الفصام نسبته قليلة. وعشان كده الناس كلها لما بتيجي تتكلم عن المشاكل النفسية بيبقى الكلام انت عندك قلق او انت عندك اكتئاب، لان دول الظواهر الشهيرة جدا عندنا. القصة ببساطة ان السايكايتري والطب النفسي وعلم النفس في الحتة بتاعت ان هو لسه مقسم الاضطرابات ومسميها على اسم الايموشن السائد، المشاعر السائدة للمشكلة. لو فكرت فيها هو يعني ايه الشخص ده تشخيصه depression، والشخص ده تشخيصه anxiety، والشخص ده تشخيصه stress disorders اللي كتير قوي بتبقى اقرب للانجر، ان انا غضبان يبقى احنا بنوصف مشاعر البني ادمين. فهم دول اللي هم ممكن ناخدهم بقى ببساطه بمنظور اعمق شويه، ان دول المود ديس اوردرز، دول الايموشنال ديس اوردرز. صح. فيبقى البني ادم ده مشكلته في المود، ومشكلته هنا انا قصدي بيها ان ده العرض بتاعه، ده اللي ظاهر ان البني ادم ده قلقان، لكن ده العرض. اكني سميت في بقيه فروع الطب انت حضرتك عندك فيفر، انت حضرتك عندك سخونيه. صح. بس انا لو قلت لك انت عندك سخونيه بعد ما جيت لي العياده ولفيت على دكاتره وعملت تحاليل، انت غالبا هتبصي نظره يعني هي مش فاهم حاجه. يعني انا عارف ان انا عندي سخونيه اهو، بس بس انت فاهم ان احنا لسه في السايكايتري في الحته دي. ما بقول لك احنا فرع الطفل خالص الصغير. المفروض بقى ان كلامنا ينتقل انت حضرتك عندك انفكشن في صدرك، هو ده اللي عامل لك السخونيه. الريزن او الديتيل ورا الفيفر مثلا. برافو عليك. ده اللي المفروض بقى اي منتل هيلث بروفيشنال بيقعد يعمله. انت كنت بتسالني يعني ايه اسسمنت ويعني ايه سايكوثيرابي، ده جزء كبير من القصه وجزء مفيد جدا. ان انت بتبقى جاي بالدوشه اللي في راسك واعراض القلق لو هنكمل على الانكزايتي،
وبطني مكركبه وعندي حموضه ومش بنام بالليل ومش اوفرويلمد ومخطوف جوه القصه بالمشاكل بقى اللي في العيشه اللي عامله الحاجات دي فمجرد ان اساسا ده العرض، ده اللي عندك، ده العرض، ده اللي عندك، ده المخ بيصوت بيقول انا قلقان ومتوتر. ايه ده؟ يعني مش ده المشكله؟ لا مش ده المشكله، ده العرض، ده الفيفر، ده زي ما بالظبط انت جواك انفكشن وفيروس جوه صدرك، فجسمك عامل فيفر بيحاول يحارب والاميونيتي متهيجه يعني احنا كل ده لسه ما وصلناش للمشكله. لا ما وصلناش للمشكله، احنا هنخش نفهم بقى ايه اللي عامل القلق ده، هنخش نفهم ايه اللي عامل الاكتئاب ده، هنخش نفهم ايه اللي عامل البايبولر ده، عشان كلامنا برضو كله اللي هو اضطراب ثنائي القطب، عشان كلامنا ما يبقاش كله على القلق والاكتئاب. طيب دلوقتي نخش نعالج دي في عالم الطب النفسي. زي لو احنا مثلا قلنا جراح عشان يعرف المشكلة فين هيفتح. في الطب النفسي انت عشان تخش تعالج او تعرف المشكلة اساسها ايه بتعمل كده ثرو ايه؟ الكلام ولا التستس اللي هو مثلا توري، عارف في الافلام لما يجيب لك صورة السمكة الحزينة فيقول له ده ايه، يقول له ده مانجا مثلا، فيفهم ان هو عنده اختلال نفسي في الركب الشمال. تبقى الحاجات كده لذيذة وديتيلز. شفت الافلام عاملة فينا ايه؟ شفت الميديا عاملة فينا ايه؟ الافلام انا كشخصي انا الافلام مودياني في 60 داهية وعلى اساسها ببني وانا وناس كتير جدا على ايه ده هي الريفرنس الوحيد على فكرة. فالطب النفسي ازاي بتخش تعالج او ازاي بتخش تدور على المشكلة؟ اوكي، هو حلو التشبيه اللي انت قلته، لان هو بالظبط زي الجراحه بقى. هنا هنخش نعالج بقى، هتخش تعالج عن طريق السايكوثيرابي. الدواء بيمهد لك الطريق، بيبيف ذا واي، بيوطي الاعراض زي بالظبط الدواء اللي بيتاخد. يس عشان الناس تبقى عشان يعرف القصه دي، عشان بقى. القصه دي ملخبطه الناس جامد. زي بالظبط انا بدي التشبيه بتاعها في بقيه فروع الطب. البني ادم اللي وهو ماشي حصل له تويستد ني والتهبت وحمرت وكبرت الطريق اللي بيمشي فيه عاده هو انها نديك دواء عشان بس نقلل الالتهاب والتورم. صح. ولكن علاجك الحقيقي مع دكتور العلاج الطبيعي. صح. اللي هيقعد يعمل لك تمارين او البين كيلر، يعني لو انت بتاخد حاجه عشان ما تبقاش موجوع بس اكشلي المشكله لسه موجوده، مش معنى ان انت مش موجوع يبقى هترجع تاني. يس، ما حلتهاش من جذورها. برافو عليك. فهنروح بقى للعلاج الطبيعي عشان نقوي العضله ونصلح القصه. لكن هل هينفع تروح للعلاج الطبيعي من غير ما تبقى وانت لسه حمرة وورمانه؟ مش هتكمل 2 سيشنز ومش هتستحمل. مستحيل. وهو سايكوثيرابي بينفول على فكره، ودي واحده من المعلومات اللي الناس كتير بتبقى مستغربه. الناس متخيله من عالم الميديا اجان، معلش انت الممثل بتاعه بقى، فيعني هتلاقي الاتهام جاي لك. I'm guilty and I admit it. الناس متخيله ان البني ادمين بتخرج من سيشن السايكوثيرابي كل مره مرتاحه ومبسوطه لا مش كل مرة، بالعكس ده في كتير قوي ناس بتخرج في الأول مشدودة جدا، لأن ابتدينا نحط ايدينا على الجرح وابتدينا نفهم أنا بعمل ايه غلط وابتدينا نفهم علاقاتي زي بالظبط الفيزيكال ثيرابي. في مرات بتروح بتبقى راجع جسمك كله مكسر. يس، نفس الكونسيبت. بس بعد فترة صغيرة بيبقى في راحة كبيرة، لأن أخيرا بقى فهمت القصة، مش قاعد بسكنها بطرق تانية. فالإجابة على سؤالك سايكوثيرابي، هخش هفهم أنا وهو فعلا أو أنا وهي فعلا إيه المشكلة وهنبتدي نعالجها من جذورها ثرو كلام. الكلام هو الفاسل. يعني في واحدة مثلا من الفروع الجميلة في عالم السايكوثيرابي اسمها ارت ثيرابي. شلت الكلام وحطيت مكانه الفن، حطيت مكانه الرسم، حطيت مكانه الدراما، حطيت مكانه وده بيتطبق على كل الناس ولا بيتطبق على الأطفال بس؟ بحس الأطفال بينجح جدا. برافو عليك. في الأطفال لأن دكتور بس الأطفال بينجح جدا في الأطفال. مش شفت كارير بس اللي عامل بريباريشن صح. بينجح جدا في الاطفال، لان لو فكرت فيها ما هو ده الطفل اللي لسه الفيربال كوميونيكيشن مش متطوره قوي عنده، فانا صعب قوي اروح ازنقه في الحته اللي هو لسه مش قوي فيها. فبنعمل له بلاي ثيرابي، والناس بقى اللي متخصصه في عالم الاطفال بيحكوا لي ان نص السايكوثيرابي بيحصل جوه الخيمه اللي على جنب في العياده، ويقعد نلعب لان هنا هيعرف يعبر بقى وهنعرف نفهم فعلا ايه المشكله. يس. عالم لذيذ وبحر بحر بس. وهو كمان الفكرة بتهيألي كمان ان هو كمان الساينس كله
يعتبر compared للساينسز التانية يعتبر جديد، فهو لسه عمال بيبروجرس بسرعة، كل يوم في انواع جديده بتطلع وحاجات كتيره الدكاتره بتكتشفها، فهو عمال بيتغير on a daily basis، بس بيتغير للاحسن. طبعا احنا يا دوب بنفك القشرة اللي بره بس، وبنفهم في الاورجن العظيم ده. بس في حاجات جديدة كتير بتحصل وبتتطور، انا متخيل ان يعني ودين 10 سنين الجايين هيبقى في حاجات حلوة. احنا بنتكلم عن مصر ولا احنا بنتكلم على العالم. على احنا العالم؟ بنتكلم على العالم. مصر فين من العالم؟ مصر في حتة زي مصر مش مختلفة عن العالم في حاجات كتير. مصر في حتة ان الجيل اللي طالع الحمد لله الستيجما اقل، بعد ما كان البني ادم اللي عنده اضطراب نفسي ده بيخش العيادة النفسية وهو لابس نظارة شمس او جايبينه بالليل قوي، معلش يا دكتور هنيجي بالليل عشان محدش يشوفنا. لا، الجيل الجديد بقى الستيجما عنده اقل سنة. اكتشولي المشكلة في الجيل الجديد ان الستيجما ووصمة العار لسه موجودة عند اهله، فبعد ما قابل الشاب او الشابة يبتدي يجي الام والاب مرعوبين وعشان كده حلو اللي احنا بنعمله، نعمل اويرنس فالناس لسه لازم توصل لمرحله إيه. ان جيلين او 3 يبقوا متقبلين الفكره، فيبتدي السايكل يخش في توسع، ان مفيش بقى ستيجما في اي حد من الاجيال بيأثر على اللي بعده. ده اللي بنحلم بيه. طب انا عندي سؤال كنت عايز اساله من اول ما ابتدينا نتكلم على الميديا. اكشلي انا عايز اتكلم على السوشيال ميديا، لان انا بطبع شغلي ما كنت اول ما ابتديت كنت موجود على السوشيال ميديا بطريقه غير طبيعيه، وشفت تأثير السوشيال ميديا على الناس سلبي وإيجابي، وشفت شخصيات بتتغير بسبب السوشيال ميديا، وشفت مشاعر بتتغير بسبب السوشيال ميديا، وبسبب يعني الدوسة دي اللايك مثلا على الصورة اللي نزلت لو ما جاتش كالعادة أو لا ممكن يدون وممكن يتأثر وممكن يحصل له حاجات ويبتدي يشتغل ويبتدي يبقى فيك. يعني انت فاهم اكيد انا بقول ايه، لان احنا قريبين من بعض يعني احنا في نفس الايج رينج، فانت معانا. عندك سوشيال ميديا؟ مع بعض على الكوكب. عندك سوشيال ميديا؟ عايز تعرف قصتي البيرسونال مع السوشيال ميديا؟ يعني رد على الحته دي وبعدين قول لي بقى. وبعدين طيب السوشيال ميديا التول الجديده اللي نزلت لنا على كوكب الارض، زي ما في يوم من الايام نزل الطيران ونقل البني ادمين نقله حضاريه كبيره، وفي يوم من الايام نزل التلفزيون ونقل البني ادمين نقله حضاريه جديده. الشطاره ان انا كبني ادم بيجي لي ادوات جديده، اول حاجه ما اخافش منها، يعني ما فيش حاجه اسمها انا هتجنب حاجه زي كده ومش هتعامل معاها. لا، في سوشيال ميديا، في تول جديده، بس في نفس الوقت ابقى فاهم دي عباره عن ايه. الملحوظ قوي في السوشيال ميديا ان هي عباره عن بومباردمنت، هتتقذف كل يوم الصبح ب20-50 معلومه جديده. فهل انت يا بني ادم جاهز ان انت تستقبل كل الداتا دي وتهضمها ولا لا؟ بكل بساطه كده يا باسل، انا برضو زي كل حاجه في الدنيا، انا واعي لنفسي ولا لا؟ انا دريان باللي بيحصل جوايا ولا لا؟ يعني مثلا انا واحده بفتح الصوره الفلانيه وشفت ناس كتير خارجين، هتحرك جوايا شويه مشاعر ان ايه ده ناس كتير بتنبسط وانا مش مبسوطه. أيوة. وانا انت رايح في الحته اللي انا عايزها دلوقتي. يبتدي الفومو انا راجل بتصفح لينكد ان وشفت 2-3 عاملين دبلوماس جديده وواحد بيفتتح شغل هعرف اهضم ده ولا هتحرك جوايا مشاعر ايه ده نهار ابيض انا نايم على وداني وابقى ستريسد ففيها حتتين تريكي. اول حته، انت يا بني ادم انت دي داتا صغيره جدا، ما تعممش وتنط الكونكلوجنز كبيره قوي كده من ورا معلومه صغيره، شبه اللي كان ممكن برضو تعملها في الفيس تو فيس الطبيعي في السوشياليزيشن التقليديه بقى بمنظرها التقليدي القديم. مش معقول ان انا هشوف بني ادم في صوره، في قعده ولا في خروجه ولا ونط الكونكلوجنز. انت ما تعرفش حاجه عن البني ادم ده. طبعا ده بيحصل وبتاثر على الشخص اللي بيتفرج. بس انا كمان يعني انت بتتكلم على حته حلوه جدا، انا كمان بقى عايز اخش في حته حب النفس وحب الناس، لدرجه ان انا ممكن
الاقي واحده صاحبتي مثلا مدون يعني يا جماعه منهاره، وبعدين اكتشف ان الصوره اللي نزلتها جابت مثلا 1000 لايك والصوره اللي بعدها جابت 500. ايه ده؟ هو انا الناس بطلت تحبني؟ هو انا بقيت وحشه؟ هو انا وات ايفر بقى ده كيسز، Yes, لو yes. فيديو بتتكلم عن حاجه، لو بتاع مش عارف ايه، ما نالش الاعجاب الافريج بتاعها، Yes. it affects her او هم يعني. مش لو فكرت فيها هي مش بعيدة عن اللي احنا كنا لسه بنقوله، بس الاختلاف ان هي ظهرت في الجيل اللي ابتدى السوشيال ميديا من اوله. فبقى في مكتوب جوه النيرف سيلز بتاعتي اتحفرت الريورد السريع بتاع ان انا كتبت حاجة على السوشيال ميديا فجالي كذا لايك. هي دي ريورد شبه اللي انا وانت كنا بناخده لما نبقى قاعدين في وسط النجمة. اصحابنا ونقول كلمة حلوة فيضحكوا ولا مع الفرق انه تايمز مليون. يس. لا، ومع الفرق مليون بصراحة والسرعة فظيعة. I guess انت كمان الريورد سريع جدا جدا جدا. انا بفتح بشوف حاجة بتعجبني بدوس لايك بلاقي رد سريع البيس سريعة قوي. فالريورد سيركت بقت سريعة قوي. بس هو كمان غير انها سريعة هي بقت quantifiable. في فرق ان احنا زمان انا ممكن ابقى عارف ان الناس بتحبني، بس دلوقتي انا شايف اهو عندي 10 لايك اهو، فبقيت بقارنها، بقت في داتا. ويا ريتها داتا اكيوريت. سيبك بقى ان هي اكيوريت لا ده دي مصيبة، يا داتا بس مش هي اكيوريت. بقت دلوقتي انا اقدر اقول فور شور انا امبارح لما كنت بعمل الاكشن ده او كنت لابس اللبس ده الناس ادتني 1000 لايك، بكره بقى 500. في حاجه غلط صح؟ which is هيأثر على نفسيتك على حسب شخصيتك يعني. بس most probably هيأثر على النفسية طبعاً. لو ده انت معتمد عليه في حياتك. السوشيال ابروفل Which از ا is هيوج ديل. ناس كتير قوي معتمد عليها، الا obviously غالبا عدلي مش معتمد عليها، بس هنفهم دلوقتي. هحكي لك بس دلوقتي قصدي experience ده بتاعتي. السوشيال ميديا بتأثر على الحالة النفسية للشخص. طبعا بتلعب دور زيها زي اي حاجة تاني في حياتنا. ما ممكن هو توصله لمراحل. انت هنا بتتكلم في العالم اللي اسمه علاقات. هي بقى اسمها سوشيال ميديا وبقت اب على التليفون، لكن انت لو فكرت فيها هي بالظبط. تقع جوه Social هي منطقة social. العلاقات. بالظبط. فانت قلت كلمة حلوة قوي، حسب شخصية البني ادم بيبان فيها. هي بتفضح المشكلة اللي عندي. بالظبط. لو انا عندي مشكلة هي بتبان اكتر في السوشيال ميديا، لكن هي كانت هتبان anyway بشكل او باخر في حياتي حتى لو ما كانش فيه بس سوشيال على ميديا. سكيل رهيب. خلتها اسرع ممكن وخلتها اوضح. yes. يعني يؤدي ان واحد ممكن يأذي نفسه يعني. يس. يعني هكون صريح معاك. دورنا احنا كجيل كبير، دور اهل ان هو ياخد باله من الطفل اللي عنده في البيت او المراهق اللي عنده في البيت. انت بتتعامل مع التول دي ازاي؟ محتاجة توجيه. شبه بالظبط ما كان اهلنا بيزعقوا لنا لما نقعد نتفرج على التلفزيون كتير. ايوه بالظبط. نفس الكونسبت. فمحتاجة ان احنا نصحصح لها شوية عشان يبقى ولا خوفه ولا خوفها. ما هو لازم يتعامل معاه ولازم يتعامل هي معاه، حاجه موجوده فور شور، بس تتحط في مكانها الصح. تتوظف بطريقه صحيحه. عندك بقى سوشيال ميديا؟ عندي سوشيال ميديا بروبلم زي اي زي حد الانكزايتي في الدنيا. اخد لك ميعاد معايا زي صدقني انا اقريت، ودي دايما الخطوه الاولى. احنا دايما بنقول للناس اول حاجه اكنولج ان في مشكله. اوكي. what's your problem؟ زي اي حد من الجيل بتاعي لما نزل الفيسبوك انبهار. ايه ده؟ اللعبه الحلوه دي. فبقيت لقيت نفسي اول مره اتخض انا واخد بالي ان انا لقيت نفسي عدى عليا بالساعه الا ربع انا قاعد بعمل كده. يا نهار ابيض ايه ده؟ لا خلي بالك ده في حاجات اهم يالو كتير في فلاج الدنيا. اهو، ده يالو فلاج عندك. ده يالو فلاج. خلي بالك في حاجه غلط. وتأكدت ان عندي مشكلة لما ابتديت العب الالعاب البسيطة بتاعت لا انا هنظم وقته. لا انا مش هفتحه الصبح. بقى الوقت في حياتك. يس. الى ان ادركت ان عندي مشكلة واي اكنولجد ورحت شايل الفيسبوك اب من على التليفون وسبته على الكمبيوتر اللي انا وانت عارفين ان يعني ساعتها هتروح له بقى كل فين وفين. والحمد لله مدمن متعافي اهو بقى لي فترة. اوكي. انا عدلي رياض. يعني this is very interesting. I disagree. Please. I disagree. Do you agree؟ احكي لي بس كده. هقول لك ليه I disagree.
انت مش فكره بالنسبه لي انا، ده رايي الشخصي، وانا على فكره انا مدمن سوشيال ميديا ومدمن بطريقه وحشه، مانيش رول موديل خالص يعني. however انت مش بس بتوظف وقت للسوشيال ميديا، انت ممكن توظف انت عايز ايه من السوشيال ميديا. بمعنى انت ممكن تفتح الفيسبوك وتبقى عامل فولو لجروبس سايكولوجي وجروبس educational كونتنت و فانت ممكن اكشلي القعده المدمنه بتاعتك دي تبقى فيري educational وتبقى مفيده في شغلك، تبقى مفيده في حياتك، تبقى مفيده في حاجات كتير. وممكن كريم مثلا ممكن يخش على الفيسبوك يقعد يتفرج على بنات، مش عارف تعمل كده ليه وانت متجوز، انت تتعايز لسه ما تعافتش بس بصراحة. فهو استعماله للسوشيال ميديا از تضييع وقت بيزيكلي، مش مفيد، وممكن ما تعملوش زي يا جماعة. يؤدي الى الطلاق يا سلمى. واستعمالك انت مفيد جدا، واكشلي حسنك في شغلك وفي حياتك وفي علاقاتك وفي بيتك. يس ترو. اولا انا بني ادم يعني، في أنت شويه بني آدم حاجات طبعاً. مظبطها وفي شويه حاجات مش مظبطها يعني، بحاول بس. هو ده اللي انا عملته، رحت خدت اللي انت بتقول عليه ده من حتة تانية. بس اكتشفت ان على الفيسبوك مفيش قوي يعني ببساطة كده من غير ما نرغي يعني، لا ممكن اعمل حاجة افيد بوقتي. فاللي هو لا، هروح اخد شوية ديتا حلوة، او حتى هقعد اتفرج على فيلم دمه خفيف. مش هو ده، هي بس حاجة اتراكتيف جدا ومسلية جدا وانتراكتيف جدا، فشدتني في الاول. I guess صح، لان انت شغلانه يعني انا بشتغل كتير في التكنولوجي، شغلانه في جزء كبير جوه شغلانه السوشيال، مش بس السوشيال ميديا او اي ابلكيشن، ان انت ازاي تخلي الاب ستيكي، بيسميها ستيكي. ستيكي دي مش ان هي تبقى الاب حلوه اخليك تيجي كل 5 ثواني، دي حاجه تانية. ان انا اخليك تيجي كل 5 ثواني ده ثرو دايما بيبقى فيه داتا، وهو ده اللي خلى اللايك بوتن مثلا was huge. ان انت بترجع تاني عايز تشوف انا جالي كام لايك، ايه ده، طب انا هفتح تاني اشوف كان جالي كام لايك، مش علشان انا فعلا عايز اعرف انا زدت او انا عايز اشوف اللايكس انا جبت كام في الاخر، لا هي العاده بتاعت انا عايز ابص تاني، انا عايز ابص تاني، انا عايز ابص تاني. انا محبوب حبوني انا لذيذ. فانت عندك ناس قاعده ديزاينرز والناس ديفلوبرز ما بيعملش حاجه تانية غير ان هو قاعد بيفكر زي اللي ازاي بيزرع شجره البانجو نفس الانتنشن. فthis is true ان هي فعلا هي البرودكت في الاخر بيخليك قاعد حتى لو انت خلاص وصلت لمرحله ان انا اللي هو انا عارف انا هستعمله امتى، مهما كنت هيتوصل في الاخر ان انت هتبقى عمال تبص وانت مش واخد بالك. وانت بالتالي انت عملت ايه الحل؟ ان انت ركزت في السوشيال ميديا بلاتفورمز هتلاقيك معينه اللي هي هتفيدك في حته اللي انت عايزها تفيدك فيها، زي مثلا حاجات بتبقى حاجات مور بروفيشنال زي مثلا لينكدين مثلا والحاجات دي وهكذا. وده هيبقى ده اللي هيوصلك في الاخر للديتا اللي انت عايز توصل لها. اجري. واحنا عشان ما نلخبطش الناس، بس دي اهم حاجه، هو اي حاجه في الدنيا ممكن تبقى ادكتيف طبعا لسه يعني خطفتها من على لساني. كنت هخش في الحته دي. طيب حلو، يبقى احنا بنكمل بقى. نيمت، اكل، حب، سكس، تلفزيون، سوشيال ميديا، سبورتس، شغل، اشيك وارقى الادمانات من وجهه نظري. انا بقول للناس هيروين خيبه، ده مفضوح خالص يعني، شكله وحش حتى، وهي ليها اسم وركوهوليك من الكحوليك. لكن الراجل اللي رايح شغله يوم الجمعه يعني كلنا بنبص له نظره كده احترام، لكن لا، حضرتك عندك مشكله طبعا. فعشان ما نلخبطش الناس يعني، هو كل واحد هيتعامل. المهم ان انت تبقى بس مدرك ايه اللي انا ملخبط لي حياتي ومشيني بعيد عن الجولز والفاليوز الحلوه بتاعت دنيتي. حاجه ملخبطاك بعيد عن ده، لا خلي بالك، يبقى انت بتستخدمها كتير شويه، يبقى انت خرجت من يوز لابيوز، فراجع نفسك. سوشيال ميديا لولك. طيب بمناسبة الإدمان، مش هنخش برضو فيه قوي لأن أنا عارف إن هو عالم لوحده خالص، بس أنواع الإدمان المعروفة كلنا عارفينها: المخدرات، الخمرة، الشغل، السبورتس، كل الحاجات دي. في عالم الطب النفسي في حد بيدمن يعني، زي أنا مش عارف أشرحها بس زي جلد الذات كده. في حد بيدمن مشاعر
سلبيه، في حد بيدمن حاجات نون تينجبل ما تقدرش تمسكها. يعني انا ممكن ادمن الشاي، بس قصدي في عالم الطب النفسي عندكم حاجات انترستينج توبكس، ان حد يجي مدمن مثلا ان هو بيلعب الفيكتيم مثلا، بيحاول ان هو يأذي نفسه. فاهم قصدي؟ مدمن مشاعر، مدمن، فاهم انا بقول ايه؟ يعني بيأذي نفسه بس. متخيل جدا انت بتقول ايه، لان الناس، انت قلت حاجه حلوه، انت قلت انا هبقى بمثل اللاي بيرسون وبسال اسئلته. كلنا كبني ادمين بنبص لها كده، ان الناس بتبتدي توصل لمرحله، مثلا لو عندها جلد ذات، هاخد الاكزامبل اللي انت قلته، ان ده انا بتخانق مع نفسي. يعني هي بتبقى البني ادم بيوصل لمرحله ان هو انا ليه مخي بيعمل فيا كده، هو انا ليه بقيت ده عمال الف وادور في السايكل دي. لا، مخك مش عدوك، مخك مش بيعمل فيك كده، ولا انت بقيت مدمن للافكار دي. يعني انا بقول للناس على طول، لا، الفكره بتاعت ان انا عندي ماسوكيزم وعايز اذي نفسي دي لا، مستبعده شويه. عندي ايه معلش؟ ده إيه ده؟ ماسوكيزم يعني انا حابب اذي نفسي، انا بتلذذ بان انا اذي نفسي. ماسوكيزم. يس. احنا في جديدة دي بصراحة. السايكاتري عباقرة ان احنا نقعد نطلع مصطلحات. اكتب لي ماسوكيزم يا ابني في شفتهاش على جوجل حتى دي. الوجه الاخر للعملة بتاعت السادزم. اوكي يس. اصلا. اوكي صح، ميك سنس دلوقتي لما قلتها ميك سنس. اوكي. لا، احنا مخنا مش بيأذينا ولا حاجة، بالعكس، مخنا ده صديقي، ده العضو اللي بيساعدني في حياتي، ده الكمبيوتر بتاعي. هو لو انا ابتدى يجلدني كتير قوي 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 كده، يبقى انا اللي فوت حاجات في حياتي وتوليفة شخصيتي وربايتي والقصة كلها اللي دايما بنخش في عالم السايكوثيرابي نفهمها، خلتني بفتح السوفت وير ده كتير. وهو ابتدى يلاقي ان انا عدلي بستجيب لده. ابتداها من زمان جدا، ان انا كنت في يوم من الايام هعمل حاجة، فراح مديني واحد كرباج، لا تعملش حاجة زي كده. كنت مثلا قاعد ليلة الامتحان وانا في المدرسة وبتفرج على التلفزيون عشان المذاكرة دمها تقيل طبعا، فراح مديني واحدة كرباك يا نقط ومذاكر. عشان ده بودكاست محترم. يا مستر خالص على فكرة، بس ماشي. يا مستر عدلي. راح مديني واحد كرباك، ودي فانكشن في المخ طبيعيه جدا، لان هو لو فكرت فيها، لو كان طبطب عليا وقال لي عدلي لو سمحت قوم ذاكر، لا ما كنتش هقوم اذاكر، بس كنت هقعد اتفرج على الفيلم. شيل ايدك يا بالظبط كده. فهو مخي واحده من السوفت ويرز الجميله اللي فيه، اللي ساعدت البني ادم انه يكمل لحد دلوقتي من ساعه ما كان قاعد في الكهف، ان عندنا سيلف بيتنج. انا المشكله بقى تطورت وبقت مرض وبقت اضطراب لما انا بقى السيلف بيتنج بتاعي معطلني. السيلف بيتنج بتاعي بقى زياده جدا، ودي واحده من الاعراض الشهيره لامراض كتير، اشهرها الاكتئاب واضطرابات تانية كتير. فانا بقيت بتخانق بقى مع الجلاد بتاعي، ولا ده العرض ده هو بيجلدني عشان حاجه. فالسؤال هنا، انت ليه يا بني ادم بقيت ماشي محتاج الجلد ده كله؟ وليه السوفت وير ده بقى محبب الى قلبك؟ تعال اقعد معايا بقى السايكولوجي لا السايكوثيرابي سوري. تعال بقى ونتكلم، وانا هعرف ان ده انت راجع من سنتين عشان حصل حاجه معينه مثلا، او حاجه في الاهل، او حاجه في التربيه، او ودي مدرسه، المدرسه اللي بترجع لورا، وجنبها مدرسه تانية، ان انا طيب ماشي فهمنا يا دكتور، هنعمل ايه بقى؟ السؤال الحلو انت كنت تساله، طب هنعمل ايه؟ لا، ما احنا هنضطر نتعامل مع الجلاد اللي شغال معايا النهارده، هنضطر نقوم وناخد اكشنز، هنضطر ان احنا نبتدي نفهم بقى ايه اللي بيخليه يجي وايه اللي بيخليهوش يجي، وبعدين دي افكاري at the end of the day. طب انا بعمل ايه في دنيتي بقى؟ مختلف خالص عن العالم بتاع الافكار. طب انا عندي بقى سؤال هنا، بما ان احنا اتكلمنا كتير على السايكولوجي ان هي حاجه بتحل مشكله، هل في حاجه ان الناس ممكن تستعمل السايكولوجي بطريقه ان هو actually ان انا كويس بس انا عايز ابقى احسن in a positive way اكتر، مش ان هو ان انا عندي مشكله، ان انا ادركت ان انا عندي مشكله او حاسس ان انا عندي يالو فلاج معين، فانا دلوقتي داخل اعالج نفسي؟ لا، انا دلوقتي انا راجل كويس وعايز ابقى ابرفورم احسن في حياتي، انا عايز ابقى موتيفيتد اكتر في حياتي. روح لللايف كوتش بقى. عندي بقى ده السؤال. عنده مشكله. انا جيت لك بقى من حته بعيد. انت كل ده يا جدع عشان تيجي للحته خد اليوتيرن تقول على طول.
برافو عليك. باسل رد عليك. يس، ده السايكولوجي ده علم جميل جدا لو فكرت فيه. انت انجريدينت سحري حطه في اي طبخه هينجح. حطه في البيزنس بقى اسمه بيزنس سايكولوجي، ورك سبيس سايكولوجي، وبقى حاجه بتضيف جدا لاي كوربريت كبيره او مكان عمل. حطه في الماركتينج هينجحه جدا ويعرف يخاطب الكاستمر حلو. حطه عند الشرطة هتلاقيه عارف يفكر في مخ الكريمنال وعارف يلاقيه صح و ingredient جميل جدا. حطه في اي حتة هيديك نتائج حلوة. اللي انت بتتكلم عليه اللي هو انا هستخدم السايكولوجي عشان احسن من البني ادمين واطور منهم. ده واحدة من الحاجات اللي بيدرسوها السايكولوجيستس، بيدرسوها كونسلرز، بيدرسوها لايف كوتشز عشان يساعدوا البني ادمين ان هم يطوروا من حياتهم. اوكي. يس. وفي حاله زي دي ان انا يعني انا مثلا متخيل هل ساعتها ان انا واحد كده مع نفسي اكلم سايكولوجيست اقول له انا واحد عايز اتحسن في حياتي، يعني ابتديها منين دي؟ ان انا اتكلم ان انا دلوقتي اخد ميعاد مع سايكولوجيست واروح واقعد معاه؟ البروسيس يعني ايه البروسيس بتاعت ان انا اكلم واحد واقول له انا عايز اتحسن؟ سايكولوجيست خلي بالك هو مش بس بيشتغل في الحته دي عشان برضه أوكي. الناس ما تتلخبطش، عشان واضح ان الحته دي ملخبطه الناس قوي. سايكولوجيست بيشتغل في المنطقه الكبيره اللي فيها لا ناس عندها اضطرابات. أوكي. وساعتها بيبقى اسمه كلينيكال سايكولوجيست. اوكي. وبيشتغل في مناطق زي دي، زي مثلا السايكولوجيست اللي قاعده في المدرسه. فهي سايكولوجيست قاعده عشان تشتغل كلينيكلي مع الواحد من الولاد اللي المدرسه لفتت نظرها ان عندنا مشكله الفلانيه. اوكي. عندنا مشكله في البيهيفير كوندكت، عندنا مشكله في الدراسه، فاحتمال يبقى في مشكله. وهي بتعمل حاجه بقى شبه اللي انت بتتكلم عليه، ان هي تنظم مثلا ورك شوب تطوير او بقى. توك هتقعد فيها بقى الدفعه كلها او الفصل كله massive scale. وتعلمهم اوكي. حاجه. اوكي. فهنا احنا بنعمل حاجه جميله جدا اللي اسمها بريفنشن. انا مش هستنى لما البني ادم يمرض، انا من وهو لسه كويس هطوره واعلمه واديله تولز بريفنت بيها، اللي هي اكنك هتعمل توك على الناس عن ازاي ناكل هيلثي. انت مش بتخاطب واحد مريض، انت بتخاطب الماسز ان يلا نتعلم الاكل الهيلثي عشان تبريفنت ان انتوا كان هيبقى فيكو ال 10-15% اللي هيعانوا من اوبيزيتي وسكر وكده، فيلا نبريفنت من الاول. يس. وهل ده سبب من الاسباب ان مثلا في طفره بتاعت الفيديوز على الموتيفيشنال فيديوز على السوشيال ميديا بلاتفورمز ودايما اللي هو حسن من نفسك، هي لانها اكنها ورك شوب بس ورك شوب صغير في جيبي؟ يس اكزاكتلي. يلا نثقف الناس ويلا نفهمهم. خلي بالك سايكولوجي لسه بنقول العلم الجديد وديتا عماله تطلع. ف الوقت الحالي في العالم الناس جعانه معلومات وجعانه تفهم عن القصه دي، بعد ما كانت طلاسم ومش فاهمين قوي واناليتيكال والكاوتش ونايم والبايب يس والبايب. ابتدى الكلام يبقى ملموس والناس ابتدت تفهم. بس نفسي ناس تاخد بالها وهي داخله common sense، زي نفس الكومن سنس اللي بتستخدمه وانت داخل تقرا خبر، مش بتاخد اي خبر، زي نفس الكومن سنس اللي بتستخدمه وانت داخل تقرا ارتكل. راجع بس مراجعه سريعه جدا، افهم البني ادم اللي كاتب ده بيتكلم في ايه، ده الباك جراوند بتاعه ايه، اعمل بس ايه تشيك شويه صغنطوط خالص. يس. سايكولوجيست وثيرابيست بالعربي ايه؟ سايكولوجيست اخصائي نفسي. حلو. سايكوثيرابيست معالج نفسي. سايكوثيرابي هي الحرفه يا باسل. اخصائي نفسي ومعالج نفسي. يس. واحد اللي بيقول لك مثلا انت عندك كذا وروح للراجل ده عشان يعالجك منه، ممكن يبعتوا لبعض يعني. احنا دايما شغالين في تيم مع بعض. يس. زي ما الدكتور والنيوتريشنست شغالين مع بعض، زي ما الجراح والدكتور شغالين مع بعض. يس. أيوة. تيم. طيب سؤال بقى كده ايه برضو يا خوفي طلع من الحتة اللي هنا دي. دلوقتي انا عيلة مكونة من اب وام وثلاث اطفال، والاب عنده مشاكل في الشغل كتير، وواحد من الاولاد بيضرب العيال في المدرسة اصحابه. اوكي. تمام. ايه الصح؟ ان انا اخد الاب يروح ياخد ابنه اللي عنده مشكلة ويروحوا كل واحد لثيرابيست،
ولا الخمسه العيله كلها تروح اللي في البيت؟ اوكي. سؤال حلو جدا، لان مش هكذب عليك الظاهره بتاعت البولينج بتمر دلوقتي عارف انت في مراحل كده لكل حاجه. يعني بيبقى في الاول ان احنا مش فاهمين الشيء وفي نوع من الجهل، ثم بنفهم الشيء فبنحط عليه امفاسيس رهيب ونسلط عليه الضوء، فيبقى لو حد غلس على صاحبه في المدرسة كده بيعمل له بولينج، وبقيت بسمع اطفال صغيرين جدا بيقولوا لي التنمر، فاللي هو يا نهار ابيض انت فهمت هو الكلمة. ترند هي ال- ترند. هي البولينج definitely ده. ترند. فاحنا هنحط عليه ضوء جامد يمكن يبقى يعني يسيء ليه شوية، وهنخش ان شاء الله قريبا في المرحلة ان هو يتحط في مكانه الصحيح. بولينج مش كل اتنين غلسوا على بعض. بولينج مش كل قاعدة انا فيها شاب واصحابي ضحكوا ضحكة واتريقوا عليا. نو اكشولي من وجهة نظري المتواضعة ده جزء طبيعي من النمو بتاع البني ادم. طبعا. احنا لو حافظنا على اولادنا ان محدش فيهم عمره يتعرض لاي مضايقة من حد، طب لما هيطلع يكبر ويخش في هيتعلم. عالم الشغل ومديره يغلس عليه هيعمل ايه؟ هيعيط في هيشتكي الميتنج لمين؟ روم. يس. هيتنمر. however bullying هو ان القصة تبقى خرجت بره اطار الطبيعي، ان المفروض يحصل والمفروض البني ادم ده يعرف يدافع بيه عن نفسه. bullying is ان حد كبير في المدرسة ورايح يغلس على الولاد اللي اصغر منه وزنقينه، وبعد ما اصحابه طلعوا الفصل وهو اخر واحد كان متأخر واستفردوا بيه. ده اسمه بولينج، لان انا مش المفروض اتعرض لموقف زي ده. وغالبا صديقنا اللي لسه عنده مشاكل بس هو لسه ما وعيلهاش، المراهق الاكبر هو عنده مشكلة كبيرة عشان يدور على حد اصغر منه ويروح يغلس عليه ولا يضربه ولا. فاهم حاجة ان انا اعمل تقييم حقيقي للمشكلة، ودي الحاجة اللي المفروض المدرسة مع الاهل مع الولاد يعملوها ويبقوا وان تيم. يلا نفهم ايه المشكلة عشان هنحطها بقى في مكانها الصحيح. هل هي بولينج؟ لا، هنتعامل معاه ونشوف اللي بيبولي ده جنب اللي حصل له بولينج. الاتنين عندهم مشكلة طبعا. هو اللي بيبولي ده مش هو غالبا عنده مشكلة بس هو لسه مش فاهم، او لا هي حاجة بسيطة. فرجوعا بقى لسؤالك مين اللي هيروح؟ بس انا قبل بقى ما كده، انا اول مره اسمع الديفينيشن بتاع البولينج اللي انا فهمته منك، ما اعرفش ده صح ولا غلط، ان لو اتنين نفس الباور ونفس السن ونفس الجسم ونفس الفصل ونفس كده، ممكن لما يحصل بينهم غلاسه دي ما يبقاش اسمه بولينج. بس لما يبقى الفرد ده يتشال ويتحط مكانه واحد اطول واكبر وبوزيشن مثلا في الشغل، يبقى مدير او يعني عنده جاي من موقف قوه من فوق، ده يعتبر بولينج، صح كده؟ بص سيبك من ان احنا نحط ديفينيشن لكلمه بولينج، لا بس يعني صعبة. اللي هو بس يس دي واحده من الطرق اللي تشوفها، بس بامانه مش عايز الخبط الناس. ما هو ممكن يبقوا اتنين قد بعض بس يعتبر برضو نوع من انواع البولينج. common sense، هروح اعمل تقييم للموقف. ايه المشكله هنا؟ هل عندنا مشكله ان في واحد لسه مش عارف يدافع عن نفسه والايجو لسه هش شويه مش بيعرف يقف وياخد موقف؟ هعلمه ياخد موقف. هل عندنا واحد اجريسيف بيعبر بكتير عن المشاكل اللي جواه بان هو يبقى عنيف ويضايق اللي حواليه؟ هعلمه ان لا، تعال انت هندل الغضب بتاعك. انت فاهم قصدي؟ أيوه. هخش بمنظور اعالج ولا هخش بمنظور عايز احط ستيتمنت بولينج وعايز اكبر الموضوع في دماغ الناس وازرع بقى افكار مغلوطه ان كل واحد حصل له حاجه اقول له ده اسمه بولينج واروح اخد له بحقه؟ انا بخاف، لان لا، ما انا محتاج كل واحد طالع يتعلم يبقى عنده ريزيلينس ويعرف ياخد موقف ويعرف يواجه ويعدي في القصه دي. هو لو حصل له في مره بولينج انا بهزر في العاده بقول لهم بولينج بريء وبولينج وحش، بولينج بناين وبولينج مالجننت زي الكانسر كده. فلو حصل لك شويه بولينج بناين وعرفت تعدي فيهم، دي مايلستون جميله جدا خطيرة. في حياتك وهتعرف بعد كده تتعلم منها طبعا وتبص للبني ادمين على ان ده بيغلس عليا بس هو مش عدوي وبيكرهني ومش هتخش في الحته الفيكتيم. انت فاهم قصدي؟ فلا مفيده. وصلت. طيب نرجع بقى لعيله مكونه من 5 افراد. الاب عنده مشاكل في الشغل مأثره على الدنيا كلها، وطفل من ال3 عنده مشاكل في المدرسة.
ايه الصح، ان احنا ناخد الاب والطفل للثيرابيست، كل واحد لثيرابيست متخصص، ولا ناخد الخمسه as a family؟ اوكي، سؤال حلو جدا. دي كتير بتبقى حياتنا على ارض الواقع. ما هو انت لو تسألت، ما هو اكيد اللي عنده اضطراب نفسي، ما هو اكيد كان في جزء منه ان في معلومة وصلت في البارنتنج. كيس باي كيس قوي يا باسل. دور كل دكتور سايكولوجيست ان هو اي سايكوثيرابيست اي معالج ان هو يعرف يحط ايده على مش هقولك اصل المشكلة، لان هنبقى بنتكلم بالتفكير السببي اللي ساعات يلخبطنا. بتبقى في المنطقة دي بقى براجماتيك اكتر، بتبقى عملي اكتر. لان ما انا ممكن اشوف ان هنا في اب عامل دينايل رهيب ورافض يعلن ان عنده مشكلة، وعندي شاب متقبل وجاهز وهيجي نتيجة كبيرة من ان انا اساعده بسايكوثيرابي، يبقى يلا اشتغل مع اللي جاهز يساعد نفسه واللي هيجي منه فايدة. او العكس، مش لازم، مش قصدي يعني ان الجيل الصغير، لا، بتبقى ساعات في ناس بتيجي تفاجئني، ابقى اكتر واحد متخيل ان هو اللي مش شايف يطلع شايف وفاهم. بتشتغل براجماتيكلي باللي انت شايف ان هو هيديلك اكبر فايدة. يس، بكل بساطة يعني. ممكن مثلا الاب يروح يبتدي يحكي، فانت تقوم قايل له لا هات لي بقى عيلتك كلها، احنا محتاجين مثلا. طبعا او انت كده تمام، خليني لوحدي معاك الاول وبعدين نشوف الافكت بتاعه على طبعا العيلة. طبعا دي واحده من الحاجات اللي بتبقى في الاسسمنت، او زي ما انت قلت ان لا، ده واضح خالص ان انتوا الاتنين محتاجين تروحوا لحد متخصص فاميلي ثيرابيست، لان المشكله في العلاقه ما بينكم، هي مش مشكله كل واحد فيكم انتيتي لوحده، هي المشكله في العلاقه ما بينكم. الاسسمنت هو اللي بيقودك يعني في الحته انا دي من جدا. كتر ما احنا يعني احنا طول الكونفرسيشن اللي احنا بنتكلم فيها انا واخد بالي ان هي اصعب واهم حاجه في كل البروسيس هي الاسسمنت والديسكفري. طبعا هي دي بتهيالي اصلا اكتر هي حاجه المفتاح بيتهيألي. طبعا. يعني ده اللي يعني بتهيالي دي قوه السايكولوجيست، ان هو ازاي كل ما هيبقى اقوى وكل ما هيبقى احسن ويحط ايده على البوينت دي، بعد كده كل حاجه تانية تبقى اسهل. طبعا اسسمنت معمول محترم وبروبر هيخليك تمشي صح وما ترجعش كتير. ثرو بقى الكشف اللي هو التول الأساسية للأسسمنت، ثرو سايكولوجيكال تيست زي ما انت كنت بتقول، بتدينا شوية معلومات كده زي ما التحاليل بتدي الدكتور الباطني شوية داتا، ثرو حد من الأسرة يجي يساعدني بشوية داتا أنا ما كنتش شايفها، يديني بروسبكتيف تاني خالص ما كنتش شايفه. اي حاجه ايدك تقدر تقع عليها من داتا مفيده. ده كانك بالظبط محامي وجالك قضيه وعارف قاعد عمال تفتح كل الانسبكشن بتاع كل يس تبقى شغال ديتكتيف في الاول. يس ترو. طيب يعني مش شايف ان احنا بقى ما ناخدش ميعاد، انا شايف انت تقوم تروح معاك انا على اروح طول بقى دلوقتي. نطلع على جود هوب بعدين. نطلع على العياده اسمها ايه؟ جود هوب صح؟ جود هوب. جود هوب دي اللي انت فيها كام ساعه بقى في اليوم؟ ما بلاش السؤال ده بس. فكرنيش ولا وركهوليك. فكرنيش بالمشكله بتاعتي. وركهوليك. شغال عليها، بحاول كده تقطع سوشيال ميديا وشغل الحلقه دي. ما عنديش مشكله. عندك اي حاجه يا عدلي عايز تقولها للناس حاسس ان انت عايز تقولها؟ مبسوط باللي احنا عملناه لان بيدي awareness. هقول اللي بقوله كل مرة ومش هزهق اقوله. يا رب الناس تبقى aware بالمشكلة، لان بيصعب عليا جدا جدا ان بني ادم عنده اضطراب وقاعد مستخبي جوه اوضته مش عايز يقول لاهله، عشان اهلي لو عرفوا هيبقى في مشكله كبيره. بيصعب عليا جدا حد جاي يقول لي انت عارف انا طلعت لحد باب العياده وصباعي على الجرس ونزلت من 3 سنين. ياه، ده حياتنا كده تبقى لذ بكتير. زمانك في حته احلى وبقالك بكتير. 3 سنين بتتوجع لوحدك كل ده عشان احنا كسوسايتي يعني متزعلش مني نقولها بوضوح بقى، بننام احسن بالليل لما نعرف ان لا انا زي الفل وانا كويس، انت اللي عندك مشكلة. فلا خالص، اضطراب زي اضطراب. يعني لو خدنا قصة بسيطة مش محتاجين كل الكلكعة دي. لو عندك مواعيد النهارده بقى دكتور. I'm grateful. شرفتنا. يو I'm happy. وان شاء الله نقابلك تاني لو كريم اتعالج.
كده كمان سنه كده بقى ان شاء الله. نقعد بقى تالي هتاخد اكتر من كده شويه، بس يعني تمام نتقابل تاني ونبقى انا اصلا نتكلم عملت بقى. البودكاست دي عشان اتعالج بس. انا واخد بالي تعالج على حسابي. ده انا اللي جريتفul على الاوبورتيونيتي. حبيبي يا عدلي تشرفنا. ثانك يو. ثانك يو. اهلا بيكم، انا عدلي الشيخ، طبيب ومعالج نفسي في عيادة الرجاء الصالح للطب النفسي. علم جميل ضروري، بس سعيد الحظ هو اللي بيعمل حاجة بيحبها. تول خلي بالك منها عشان تعرف تنبسط بيها. حاجة جميلة جدا، من اهم الحاجات اللي في الدنيا. عقبال ما بتوصل له بتبقى تعبت. ناس كتير قوي فاكرة ان هي الحل لكل مشاكلها.